بعد قلبي بسود العقل كانوا عقل يبقى امتحين واضرب حنيني يودر بالقوة يربان وعمضول كل شي كذب بهالوقت مو عيشة هاي ما تعينها بالعيشة اي والله كل شي كذب بهالوقت مو عيشة هاي الماء يطلع بكذب من ينشخر الجماميش بشابش خطبه والله صاحبي يقول خطبه صاحبته والمحل انسان مات يقول خطبه توها احمد يريد له ابو ذي اي شيء لو ظل ياخذ من ابن ما فصل يا القرنفل واذا لما هو انت به قرنفل والقلوب تفرفح بشمته بشابش الملك لحظه هسه طيب حظك بالابو ذياد يا القرنفل كذا صيح صوتك عجل كذا تقول واذا ذمك هو انت قرنفل والقلوب تفرفح بشمته يا هاوين رن بعد ومرد المال حقاك المال حقاك المحصولين ترى ما يقدرون